أهلا ستيفاني، ويلكم على بيتك. قلت لي اهلا وسهلا فيك على بيتك. بالفعل اللي هو صار بيت البحث بيت البحصة. بعده بيتك. بتشرف. يلا فوت. تغير علي. الدرج كان هون. الأحجار زيتون بيبقوا. كنت فوت من هونيك دغري تكون ستي قاعدة بالوجه هونيك. ده كان عمرك. أنا خلقت هون، واو. أنا خلقت بهالبيت وكبرت بهالبيت، هي ربتني. طفولتي هون كلها. وبقلبك من جوا طول بالك. It's a moment إنك تاخذي ذكريات الحلوة فيها، مش القصص اللي بتوجعك، وأخليكي مبسوطة. أكيد. ورجعت أتذكر الضحك والمزح والقعدة بحضن ستي وكل القصص الحلوة. أول ما أهلي رجعوا من فنزويلا وخلقت أنا هون، فكانوا عم بيأسسوا شغلهم، فربيت بهالبيت. يعني الوقت اللي خلقت eventually خلقنا ببيت، بس جبتني أمي دغري عند ستي هون. فكل طفولتي هون وكبرت، ودايما كنت نايمة حد ستي فوق بهالأوضة. بعد أوضة صح. وأوضة القعدة هون على اليمين كانت أوضة قعدة. صارت حمام. أوضة نوم كبيرة حلوة. أوضة نوم كتير حلوة على فكرة. هيدا التخت، هيدا الصوفة هون كانت صوفة تفتح وتصير تخت. أوقات ستي تنام هون لما تطلع على الدرج وتنزل. وكنا نطلع من هون على الجنينة اللي فيها البير. صارت قاعدة كتير حلوة، بس كانت هيك جنينة كلها حشيش. وقت الشتاء كنا أول شي نلم بالزاق هون. بس هيدا البير كان عنا هيك ذكريات عليه، انه دايما كانت يا ستيفاني اوعي تقربي على البير تقعي فيه. هي كلها كانت اوضه قعده، والسفره هلا بعتقد صار مطبخ. ايه المطبخ كان وين؟ كان المطبخ؟ المطبخ كانت جنينه جيسي جوس. اوكي. صار مطبخ اكثر هيك اريا. انا ترجع لي ذكرياتي محل هالخزانه هي بالضبط. هيدي كانت الصوفه اللي تقعد عليها ستي كل الوقت. والجنينه دغري هون صارت جيسي جوس. هونيك لا، من هذا الباب كنا نفوت على المطبخ. كان في المطبخ برا. كان في مطبخ برا، بس مش برا. هو كان هلا صار جيسي جوس هون برا. صار جيسي جوس. ايه لا، هون كان المطبخ. كان في مطبخ يعني بعد لبرا. كان في حمام صغير موصول بالمطبخ. فهيك كان الحمام الوحيد بالبيت. وبالحمام وقعت ستي وتوفت ليلة راس سنة 2000. رح نطلع هلأ من هون على الأوضة. هاي الأوضة كنت هون نام فيها هون أنا وستي. وهي الشباك كنت أفتح وغل فيها، كنت خاف من النجوم. في هيك درجتين تانيين بهيدا الحيط، كان في أوضة تانية موصولة بهاي. فهون كانت حاطة هيك درسوار طويلة عليها صور القديسين والتماثيل القديسين والعذراء ويسوع. فكنت كل ما أبرم شوفهم هيك خاف منهم. إلا خليني غل فيك لأنه بدهم يجوا علي بالليل. يا ريت بيجوا علي. هون أحلى شيء مع هالشباك كنا نوعى على صوت هوديت وضومد. يفتحوا الدكان الصبح اللي هو محل باتشي. كانت الخزانة درفتين مش 3، والتواليت كانت هيك لونها فاتح من لون الخزانة مش غامقة. هيدي التواليت القديمة. فكانت وصية ستي انه هو ستيفانية بس تموت. فبس راحوا مع ذكريات البيت. حلوة هالوصية تبقى، لأنه بتكون ذكرى من هالشخص اللي راح. يعني حتى صورها هي وجدي كلهم راحوا بالخزانة. كتير حلو. لابسين مايو بس ونمشي حافين بهالشارع لنوصل على البحصة تحت. هون كان دكانة الحي، وكان عندهم خياطة. كانت هوديت تخيط لنسوان الحي. وأنا حدا بيتذكر طفولته كتير منيح. من عمري 3 سنين كسرت لي الحاجز هيدا اللي كنت دايما انه اقطع. انا بقيت سنين ما اقدر اقطع من قدام الشارع. حتى كنت لف اللفه كلها سوا ابرم تنزل على البحصه.
بعدين كسرت هيدا الشيء انه امرق من قدام البيت، وبعدني لهلا كل ما بمرق بغص وبخبر خبريه البيت. هلا كسرت لي هيدا الحاجز انه فوت شوفوا للبيت كيف صار، لانه مره مرقت من قدامه شفته مشقوق شوي ما قدرت اطلع. هلا شفتي انه بيبقى الذكريات الحلوه، شفتي ما حكيتي بشيء الا حلو كان. اكيد كل شيء حلو، وهودي بيعطوكي بوزيتيفيتي. اكيد كل شيء حلو، رغم القتله اللي اكلتها بالمطبخ مره. حلوه كمان كمان هاي القتله حلوه. نحن وصغار كمشتني الماما قاعده بالخبريه بالمطبخ، قاعده وشباك المطبخ على شباك البنايه اللي حدنا، كانت الماما عم بيشربوا قهوه عند بيت حسن كلهم وتركوني انا بالبيت. فما بعرف شو فتق براسي انه انا عم بعمل كمان زياره لحالي مع الايماجينري فريند تبعي. قعدت بالمطبخ على طبليه، ولعت سيجاره وحطيت فنجان قهوه فيه مي، وشافت الماما دخنه عم تطلع من المطبخ، في دخنه عم تطلع من المطبخ، شو هاي؟ وركضت فكرت شيء عم بيولع وانا هونيك، وفاتت شفتني عم ولع سيجاره بكل ثقه. لحد هلا بكره شيء اسمه دخان. ثانك يو بودي. بالعكس انا اتس بلاجر انك فتي ورجعتي عشتي هالذكريات الحلوه. كلنا عنا ناس فقدناهم، وما في شيء بيخلينا نكفي الا ذكرياتهم الحلوه. اكيد بقى يعني جود انك رجعتي عشتيهم، وبحب اقول لك انه بيتك اني تايم بدك تيجي نشرب فنجان قهوه ونولع سيجاره. فنجان قهوه مش مي، قهوه بس بلا سيجاره. ايه ثانك يو اكيد. وهيدا هيك كانت حلوه لانه رجعت لي 44 سنه لورا بالضبط. اليوم عيدي. هابي بيرثداي يا حيي. هون معك عم تقولي. ايه اكيد اكيد، هي دايما معي وهيك.